جريمة اليوم في سنة 2016 بالإمارات، وبالضبط في مدينة الشارقة. واحد السيد أردني سميتو إبراهيم. هاد إبراهيم مزوج وعنده ولد صغير في عمرو 8 سنين. هاد إبراهيم كيسكن في واحد العمارة في مدينة الشارقة، وتحت العمارة عنده واحد الكراج كاريه كيخدم فيه ميكانيك، خدام هو وخوه. يعني الدار في كيسكن لتحت منها كاين المحل ديالو فاش خدام. وهاد ولدو الصغير كل نهار كينزل عنده للحانوت، كيبقى معاه في الحانوت تما كيبقى يلعب حتى العشيه وكيعاود يطلع للدار. هاد ابراهيم كيصيب طوموبيلات، وبعض المرات كيشري شي طوموبيل خاصها شي بياس ولا شي حاجه، كيعاود يصلحها ويقادها شويه وكيقلب فيها البيع. هذه هي الخدمه ديالو. واحد النهار خدا واحد الطوموبيل، عاود قادها شويه، عاود لها صباغه واحد شويه وعرضها للبيع. واحد صاحبه جا عنده المحل، قال لي ودي راه كاين هاد الطوموبيل راه باغي نبيعها. هاد صاحبه قال لي ودي راه كاين واحد السيد راه عزيز عليه تا هو الطوموبيلات، حتى هو كيشري وكيعاود فيه من البيع. قال لي انا غادي ندوي معاه وراه يجي عندك هنا للمحل ويشوف الطوموبيل، ولا عجباتو راه الله يسخر. فقال لي مرحبا. قال لي صافي اتصل بي وقول لي يجي عند المحل هنا وما يكون غير الخير. وفعلا هادشي اللي وقع. هاد السيد عيط لهاد صاحبو اللي سميتو نضال وفي عمرو 50 عام. عيط ليه قال لي راه كاين واحد الطوموبيل عند واحد الصديق راه ميكانيك، راه باغي يبيعها، الا كنتي باغي تشري الطوموبيل اجي شوفها. وفعلا هاد نضال جا عند ابراهيم للحانوت، شاف الطوموبيل عجباتو، ولكن بدا فهمتي السيد متردد، كيقول لي هذه من هنا كذا من هنا كذا. ابراهيم هاد الميكانيك بان ليه بان هاد نضال ما عينوش في الطوموبيل، ما باغيش يشريها. في الاخر قال لي انا غادي نشوف باش ما كانوا نرد لك الخبار. قال لي صافي مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل، تشاور مع راسك ورد عليا الخبار. هاد نضال حتى هو اردني على ايه. هاد نضال مشى بحالو. ابراهيم بان لي بان هاد نضال ما عينوش في الطوموبيل، ما باغيش يشريها. داز واحد النهار ابراهيم باع الطوموبيل، جا واحد السيد شاف طوموبيل عجباتو باع عليه، ما بقاش يتسنى في نضال. داز يومين نضال عاود رجع عاوتاني عند ابراهيم للمحل، دخل عنده السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي مدرا فين هي الطوموبيل؟ قال لي ودي راه بعتها. قال لي راك انت تعطلتي عليا والصراحه راه بعتها. قال لي ماشي مشكل، قال لي حتى انا راك جاي باش نقول لك راه ما غاديش ناخذ الطوموبيل لا بان لك شي واحد اخر غير بيع عليه. قال لي ماشي مشكل. المهم جلس معاه نضال في المحل، بقى كيدوجي معاه في الهضره، تعارف عليه هو على ابراهيم وعلى خوه. ولقى كاين معاهم ولد ابراهيم اللي في عمره 8 سنين، لقاه حتى هو كاين في المحل، بقى كيضحك معاهم ناشطين مع بعضياتهم. راك عارفين ولاد البلاد ملي كيتلاقاو في الغربه راه كيبقاو يديو يجيبوا في الهضره. على ايه هاد نضال ولا كل نهار كيجي عند ابراهيم، كل نهار كيجي عند ابراهيم للمحل، كيبقى جالس معاهم تما كيضحك معاهم، وفي نفس الوقت كيلعب مع ولد ابراهيم. ديما كل نهار كيجي عنده تقريبا 2 مرات 3 مرات في النهار كيجي يجلس معاهم شويه في المحل. واحد النهار ابراهيم ما كانش في المحل، كان غير خوه، كان عنده شي غرض برا، مشى قداه ورجع. فاش رجع كيلقى نضال واقف بالطوموبيل ديالو قدام المحل، وولد ابراهيم الصغير راكب مع نضال في الطوموبيل. ابراهيم استغرب، قال لي شنو ولدي اش كيدير مع هاد السيد في الطوموبيل. مشى عنده ويبان ليه ولد الصغير شاد التليفون ديال نضال وكيتفرج في الفيديوهات، راك عارفين طيور الجنه الى اخره. ودوي مع ولده قال ليه نزل وسير دخل المحل، ما تبقاش جالس هنا في الطوموبيل. وولده نزل ومشى دخل المحل. بقى ابراهيم بقى كيدو نضال واحد شويه، وقال لي اجي نزل جلس معنا في المحل. قال لي لا ماشي مشكل، ياسر خلينا انا جالس هنا في الطوموبيل. قال لي واخا على خاطرك. ابراهيم دخل المحل بقى كيدوي مع خوه اشنو كاينش من خدمه كاينه كذا كذا. واحد شويه ويبان ليه ولده عاوتاني راكب مع نضال في الطوموبيل وشاد التليفون كيلعب فيه.
ابراهيم استغرب وشك في هاد النضال، قال واش هذا بزاف هاد النضال هذا، فين ما كيجي كيبقى يلعب غير مع ولدي، ما فهمتش انا. حيت شويه قال ربما السيد عز عليه الدراري الصغار ماشي مشكل. عاود تاني ابراهيم مشى عند ولده وقال ليه نزل، قال لي قلت لك ما تبقاش تركب في الطوموبيل، نزل وطلع للدار يلا. وفعلا ولده نزل من الطوموبيل وتم غادي طالع للدار، دخل الباب ديال العماره. وابراهيم دو مع نضال قال لي نزل نشرب اتاي. نضال قال ابراهيم لا راه خاصني نمشي عندي واحد الغرض خاصني نمشي نقضيه. قال لي صافي، قال لي دابا نعاود نرجع لعندك. صافي نضال مشى بحالو. ابراهيم كيف العاده دخل للكراج كمل الخدمه ديالو حتى وصلت 9 ديال الليل وسدوا المحل. ابراهيم طلع للدار، دخل كيقلب على ولده ما بانش ليه، هو يسول مرته قال لها فين هو الدري؟ قالت لي راه ما شفتوش، قالت لي راه ملي نزل عندك الكراج ما عاودش طلع. قال لها ما يمكنش، قال لها راه شي ساعتين دابا باش خليتو طلع للدار وشفتو بعيني تدخل مع الباب ديال العماره. قالت لي ودي راه ما جاش، انا راه ما شفتوش، انا راه عند بالي راه باقي معاك في الكراج. هبطوا كيجريو كيقلبوا على الدري، قلبوا عليه تما في الدرب ما بانش ليه، مسولوا الناس قلبوا في الحوانت، مشاو كيدوروا في الجردات كيقلبوا، الولد ما بانش ليه الاثار نهائيا. اتصلوا بشي اصدقاء ديالهم قراب ليهم تما، قالوا ربما يكون مشى عندهم او شي حاجه، ولكن حتى شي واحد ما شاف الولد نهائيا. ابراهيم والعائله ديالو وصحابه كلهم كيقلبوا على هاد الولد ولكن ما بانش، حتى وصلات 12 ديال الليل. ابراهيم قرر يمشي عند البوليس، وفعلا مشى عند البوليس بلغهم، قال لهم ودي راه شنو وقع، راه ولدي راه اختفى ما بقيناش لقيناه نهائيا. البوليس قالوا ليه ولدك شحال في عمره؟ قال لهم راه يلاه عمره 8 سنين. البوليس قالوا ليه واش ولدك مولف كيمشي لشي بلاصه اولا كيغبر بحال؟ قال لهم ولدي ما كيمشي حتى شي بلاصه وهذه اول مره غادي يغبر. قال لهم ولدي من الدار، حنا ساكن عندي الكراج ميكانيك والدار فوق الكراج، وكل نهار ولدي كينزل عندي الكراج كيبقى يلعب غير في الكراج وقدامي، مني كيسالي كيعاود يطلع للدار، ما عنده فين كيمشي نهائيا. واخ البوليس خداو الاسم ديال الولد وخداو التصويره ديالو وخداو بعض المعلومات وقالوا لابراهيم حنا غادي نقوموا باللازم وباش ما كان راه غادي نخبروك. ابراهيم رجع في حاله للدار، بقى كيفكر السيد ما فهم والو، في غيكون مشى هاد الولد ما عمرو دارها نهائيا. واحد شويه هو يتفكر بلا داك السيد اللي كيجي عندهم المحل اللي سميتو نضال، فين ما كيجي كيبقى يلعب مع ولده، فين ما كيجي كيبقى يلعب غير مع ولده. واتصل به، عيط لي السلام عليكم، قال لي واش ما شفتيش ولدي الصغير؟ نضال قال لي لا ما شفتوش، قال لي الصراحه راه مني مشيت من عندكم من الكراج راه ما بقيت شفتو، ياك ما كاين باس. قال لي راه ما عرفتوش فين مشى، هاد الولد اختفى غبر نهائيا. قال له شحال حنا كنقلبوا عليه وما لقيناش. نضال قال لي الصراحه راه ما شفتوش، وقال لي راه ما كرهتش نجي عندك، ولكن انا دابا راه عندي واحد الغرض، مشيت لدبي، مشيت نقضي واحد الغرض تما، وراه ملي غادي نرجع غادي ندوز لعندك. صافي الله يعاون الله يعاون. بقى ابراهيم كيقلبوا كيسولوا هذيك الليله كامله ما نعسوش نهائيا، وما غير كيقلبوا على الولد، ولكن الولد غبر ما بقاش بان ليه الاثار نهائيا. ابراهيم الليله كامله هو كيفكر فين غيكون مشى هاد الولد، ما يمكنش يغبر هاد الغبره هادي. قال اكيد الولد خطفو شي واحد، ويجي في بالو نضال. قال نضال هو اللي كان كيجي عندي للكراج وكيبقى يلعب غير مع ولدي، اكيد نضال غيكون عارف شي حاجه. قال الليل كامل وهو كيفكر غير في نضال، الليل كامل وهو كيفكر في نضال. الغد ليه اتصل بنضال عاوتاني، قال لي ضروري بغيت نشوفك. نضال قال لي ودي راه انا مازال في دبي، راه مازال ما كملت هذاك الغرض اللي عندي، راه غير رجع الشارقه، راه غادي نجي عندك.
قطع مع المكالمة. ابراهيم عاود اتصل بالسيد اللي كان عرفه بنضال في الاول. قال لي واش عندك العنوان في كيسكن نضال؟ قال لي راه عندي العنوان. قال لي الله يخليك اعطيني العنوان ديالو، راه بغيت نمشي عنده ضروري. وفعلا السيد عطاه العنوان ديال نضال في كيسكن. وابراهيم مشى عند نضال للدار. من وصل حدا العمارة كيتفاجأ كتبان ليه الطوموبيل ديال نضال واقفة قدام العمارة. ابراهيم دخلو الشك، قال كيفاش هاد نضال كيقول لي انا في دبي وهاي طوموبيلته قدام الدار، علاش كيكذب عليا هذا؟ طلع عنده للدار دق عليه. نضال حل ليه الباب. ابراهيم ويقول ليه كيفاش انت كاين في الدار وكتقول لي راني في دبي؟ انت اكيد عارف شي حاجه على ولدي. قال لي لما غتقولش لي فين درتي ولدي غنمشي للبوليس نديكلاري بك. نضال قال لي نعس الشيطان، قال لي انا راه كنت مشغول وكان عندي شي مشاكل، داكشي علاش ما قدرتش نجي عندك، وانا اضطريت نكذب عليك هذيك الكذبه نقول لك في دبي باش ما نخسرش لك وصافي. قال لي سيدي لما تيقتنيش تدخل الدار قلب، انا شنو غادي ندير بولدك؟ وفعلا ابراهيم دخل الدار قلب ما لقاش الدري نهائيا. نضال بدا كيصبر في ابراهيم، قال لي نعس الشيطان ان شاء الله دابا الدري يبان، راه غيكون غير مشى لشي بلاصه وما بقاش عاقل على الدار وكذا كذا كذا. قال لي راه ما يكون غير الخير، غير صبر ان شاء الله راه غادي نلقاو ولدك. ابراهيم واخا هكاك ما تاقش في نضال، شك فيه. خرج من عند نضال من الدار مشى نيشان لعند البوليس. دخل عندهم السلام عليكم. قال لهم راه بغيت نقول لكم واحد القضيه، راه نسيت ما قلتش لكم داك النهار. قال لي ما ودي راني كنشك في واحد السيد. قال لي واحد السيد حتى هو راه اردني، وهاد السيد راه كان كل نهار كيجي عندنا 2 مرات 3 المرات في النهار، كيجي عندي للكراج وفيما كيجي كيبقى يلعب غير مع ولدي، وشحال من مره كنلقى ولدي معاه في الطوموبيل. البوليس قالوا لي واخا. خداو من عندهم السميه ديال هاد السيد نضال وفي كيسكن. مشاو عنده البوليس سولوه، قال له اش اخبارك ولد ابراهيم راه مخطوف؟ قال لهم ايه. قال لي فوقاش اخر مره شتيه؟ قال لي ما ودي راه شفتو البارح في العشيه، راه كنت عندهم في الكراج وتفرقت معاه من تما، ديك اخر مره شفتو فيها راه تقريبا كان جوي ديك 6 العشيه بحال ما هكاك. واخ البوليس مشاو بحالهم، ولكن بقاو مراقبين نضال في كيمشي في كيجي. وفي هاد اللحظه البوليس ديال الشارقه غيجي اتصال من شرطه دبي، كيقول اتصال بان الولد المختفي راه لقاوه مليوح في واحد الخلا، والولد لقاوه ميت، زائد الولد مغتصب. هنا البوليس ديال الشارقه قالوا ضروري خصنا نكتفوا البحث، هاد المجرم ضروري خصنا نجيبوه باي طريقه. وفعلا عاودوا رجعوا للحي في كيسكن ابراهيم وخبروه بداكشي اللي وقع. قالوا لي راه ولدك راه حنا لقيناه، ولكن راه الله يرحمه ولدك راه حنا لقيناه ميت، زائد الولد ديالك راه تغتصب. ابراهيم تصدم ما فهم والو، شكون اللي غيكون دار هادشي هذا؟ وبدا غير كيغوت كيقول لي ما كاينش اللي غيدير هادشي، قد هذاك السيد اللي كنعرفو نضال هو اللي غادي يكون تكرفس لي على ولد. البوليس هدؤوه وقالوا لي شوف حقك غادي نرجعوا لك، الله يخليك دابا غير الله يصبرك وحاول تتحكم في الاعصاب ديالك وما ديرش شي حاجه اللي تندم عليها، حنا حقك غادي نرجعوا لك باي طريقه. وفعلا البوليس كتفوا البحث ديالهم، وغير لاحظوا واحد القضيه، بان الباب ديال العماره عندها جوج البيبان، باب من القدام وباب من اللور. الباب اللوراني لقاو كاينين في جنب ديال العماره كاينين شي حوانت، واحد من الحانوت عنده الكاميرات. مشاو عنده البوليس السلام عليكم، قال له واش هاد الكاميرا خدامه؟ قال لهم يا سيدي خدامه. قالوا لي الله يخليك ورينا التسجيل ديال الكاميرات، وفعلا وراهم التسجيل. وهنا غادا تكون الصدمه. البوليس بان لهم بان نضال هو اللي هز الولد بالطوموبيل من الباب اللوراني، يعني المتهم الوحيد حتى لدابا هو نضال. مشاو عنده البوليس اعتقلوه، جابوه للكوميساريه. في الكوميساريه بداو كيطرحوا عليه في الاسئله، قالوا ليه واش انت متاكد بلا الولد ما بقيتيش شتي من داك النهار
فاش كنتي معاه بحدا الحانوت؟ قال لهم يا سيدي راه ما بقيتش شفتو من داك النهار. واخ هما يوريو التسجيل ديال الكاميرات، قالوا لي شوف هذا الفيديو ومن بعد ندويو. السيد شاف الفيديو تصدم، بقى غير كيشوف ما فهم والو. قالوا لي بوليس شرح لينا شنو هادشي، ياك قلت لنا ما بقيتيش شتي وانت هزيتيه في الطوموبيل. وضغطوا عليه البوليس مزيان واضطر يعترف. قال لهم انا غنقول لكم اللي كاين. قال لهم الصراحه انا ندمت على داكشي اللي وقع. انا كنت في واحد الحاله ماشي هذيك وكنت معصب وكنت سكران. قالوا لي قول لنا اشنو درتي. قال لهم الصراحه داك النهار فاش كنت عنده في الحانوت كان ولد ابراهيم راكب معايا وكنت عطيته التليفون كيلعب فيه. قال لهم وقلت ليه غنمشي نشري لك بيكالا. قال لي قلت لي الا بغيتي تمشي معايا نشري لك بيكالا ولكن بشرط ما تقولها لحتى شي واحد، حتى باباك ما تقولهاش ليه، راح انت الا عرف راه ما غاديش يخليك تلعب بالبيكالا. قال لي شوف غتنزل وغتدخل للدار وغتخرج من الباب اللوراني وانا غنتلاقاك اللور. السيد دارس الخطه ديالو قبل، عارف الخطه اللي باغي يدير. وفعلا قال لهم من بعد جباه قال لي قلت لك ما تبقاش تركب في الطوموبيل، نزل وطلع للدار. قال لهم فعلا الولد نزل وتم غادي طالع للدار. انا قلت لابراهيم راه عندي واحد الغرض غادي نمشي نقضيه دابا نرجع عندك. قال لهم ودرت بالطوموبيل على الباب اللوراني ديال العماره ولقيت الولد كيتسنى فيا وهزيته بالطوموبيل ومشيت انا وياه على اساس غادي نشري ليه بيكالا. ايوا قال لهم انا كنت غادي وكنشرب. قال لي فين مشيتي؟ قال لي مشيت لدبي. زيد قال لي مشيت لدبي وخرجت لواحد البلاصه خاويه كاينه غير الخلا تمايا. قال لهم وقفت الطوموبيل وبقيت كنشرب. قال لهم الولد دا كيقول لي فين هي البيكالا اللي جبتينا للبلاصه خاويه هنا؟ وبقيت كنقول ليه اشويه غادي نمشي ناخذ بيكالا، غير صبر كنتسنى واحد السيد غيجيب لي الفلوس باش نشري لك بيكالا. قال لهم بقيت كنشرب ظلم الحال. قال لهم وانا نتكرفس على الولد. قال لهم اغتصبته. زيد قال لهم من بعد فاش كملت راني خنقته. قال لهم بقيت خانقو حتى مات. قال لهم من بعد لحتو تمايا ومشيت في حالي. هاد الشي اللي كاين. شوفوا هاد المجرم، هاد الوحش البشري اشنو دار. تخيل واحد في عمره 50 عام وتمشي دير قضيه بحال هادي. ولد مازال صغير، مازال في مقتبل العمر، مازال ما شاف ما تشوف كيف ما كنقولوا، مشي يتكرفس عليه ويقتلو. اشنو دار ليه هاد الولد؟ لو كان شي واحد مختل عقليا نقولوا ممكن، اما واحد بعقله في عمره 50 عام المفروض تكون بحال الاب ديال هذاك الطفل تمشي دير فيه هاد الحاله. لا ومن الفوق كيطلب في السماح من عائلته في المحكمه، كيقول ما كرهتكمش تسمحوا ليا. كيفاش غادي يسمحوا لك هاد الناس هادو؟ انت قاتل لهم الدري ومغتصبوا، راه شي حاجه اللي ما يمكنش يتقبلها العقل نهائيا. والمحكمه حكمت عليه بالاعدام رميا بالرصاص، وفعلا طبقوا فيه الحكم وقدام الناس كلهم كيتفرجوا باش يبقى عبره لاي واحد حاول يدير بحال هذا الجرم او لا يفكر يدير شي جريمه بحال ما هكا. كنتمنى مشاهدينا الكرام انهم يستافدوا من هذه الحلقه هذه، ياخذوا عبره بانك ما عمرك درت ثقه في شي انسان، خصوصا اذا كان غريب ما كتعرفوش. الى هنا مشاهدينا الكرام تنتهي حلقه اليوم، دوزوا بخير.